السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم خوتي غادي نمشي عند الحلاق نضرب واحد التحليقه فاعله تاركه. خليكم معايا تشوفوا كيفاش كندير باش نحسن، وكيفاش الا لقيت ليه هزني طبعا غادي نحسن، الا ما لقيتش راه ما غاديش نحسن حيت كاينه الدرجه. خليكم معايا تشوفوا كيفاش كنحسن وكيفاش كندير، كيفاش كيهزني الدراري وكيفاش. كما كتشوفوا اخوتي وصلت لعند الحلاق، عيطت على الدراري ديال الحومه ديالي، تحياتي لهم، تحياتي لك اخي اسماعيل وخاي الحسين، الله يحفظكم ليا، وتحياتي كاع لولاد الحومه ولاد بلادي خاص عامه. كما كتشوفوا وصلنا، هزوني الدراري، شكرا لهم بزاف، الله يحفظهم ليا. ودخلت، وتحياتي للحلاق ديالنا، الحلاق ديال الحومه ديالنا الحسن، الله يحفظك ليا اخي العزيز. المهم بقاو معايا اخوتي باش تشوفوا التحسينه، راه هذا احسن حلاق في العالم. الحلاق ديالنا بدا في الحلاقة، وخليكم معايا اخوتي باش تشوفوا كيفاش غادي يخرج لي التحسينه ديالي، واش غادي يصرعها ولا لا. المهم الاراء ديالكم مهمة في التعاليق، واش جابها واش صرعها ولا ما صرعهاش. يلا اخوتي خليكم معايا باش تشوفوا. التحسينه ديالنا بدات كتبان كما كتشوفوا، الله يحفظك ليا خويا الحسن، تحسينه جميلة جدا ورائعة. كما كتشوفوا صرع لي التحسينه وجابها واعرة بزاف، كنحييك اخي الحسن والله يحفظك. كما كتشوفوا خوتي ساليت التحسينه ديالي، والدراري كما العادة رجعوني للكروسه ديالي، كنشكرهم بزاف، الله يحفظهم ليا، الله يحفظهم والله ينورهم. واللي وصل معايا لهاد اللقطة كنقول ليه الله يحفظك والله ينورك ليا. شكرا لاي واحد كيتابعني، وشكرا لاي واحد كيتفاعل مع الفيديوهات ديالي. كنتمنى اللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا اي جديد، اي فيديو درتي يوصلوا هو الاول. وشكرا لكم على المتابعة اخوتي، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. الله يحفظكم ليا، تحياتي لكم بزاف بزاف. شوف هذا هذه هكاك نيت. سير اخويا بالصحة والراحة.